السلام عليكم ورحمة الله وبركاته في Welcome to Animal Crossing New Horizons. الحلقة بتاع اليوم تكون حلقة spéciale بيوم الهدايا. نوال بالنسبة للجماعة المسيحيين، donc Animal Crossing باش نسميوه يوم الهدايا. Donc تكون حلقة spéciale وطويلة شوية على Trinity Share Ninja. يعني كيف نعتذر على شوية تخرخيش اللي موجود في الصوت، كالعادة ما تحصلنا على الميكرو جديد. Bonjour à tous chers résidents de ville. Jeudi 24 décembre 2020. C'est le jour du cadeau, des cadeaux. Donc اليوم باش نحاولوا نفرقوا الهدايا. الثلج قاعد ينزل. هذه بقعة زينة. ثم déjà ثم اي تي عملته perfect. كالعادة زورونا على الموقع تونيزيا شير بونجا، زورونا على قناة اليوتيوب وعلى ال page الفيسبوك. اهو وين غودولف؟ نلقى غودولف. ناخذ البانوك. اهو نشوفوا ساعة غودولف. Oh, joyeux fête, joyeux fête. C'est moi Rodolphe, le reine en nez noir. الأنف الأسود. Le meilleur moment de l'année est enfin arrivé. Mais oui, c'est le jour des cadeaux. J'ai oublié le papier cadeau. Okay. Donc باش يعطيني le plan نتاع ال papier cadeau نتاع نوال. Il me fait juste 3 rouleaux de ce papier cadeau spécial. Boule rouge, boule bleue, boule de عندنا منهم. هذا تيتي perfect عملته يا تيتي، يعطيني un grand flacon. ما يعطينيش plan اخر. عطانا grand flacon de neige ولو عنا ثلاثة. باهي، وثم طريقة أخرى كيفاش نعملو ياتيتي formidable، يعني ياتيتي موجود يعني. باهي، donc في الحلقة دي عندنا برشا حاجات باش نعملوها باش تكون طويلة شوية. كنت نخيل نعديها لكم في ال live، لكن أنا غير كما تعرفوا قوة الإنترنت اللي عندنا في تونس، donc ما تساعدش إنك باش تعمل live ممتاز. باهي، مش وقته، مش وقته. مش وقته. نمشيو. رودولف يحب trois papiers cadeau spécial نتاع نويل. باهي، الناس الكل لابسه لبسه نتاع Noël، donc لازمني حتى انا نمشي نعمل لبسه نتاع نويل عندي حاضره. تو باش نقدو هذه، تو نحبو نقدو حاجه اخرى هنا، نحبو نقدو ما تنساوش مساندتكم لل page نتاعنا Let's Play زياد على الفيسبوك وللقناة يوتيوب نتاعنا. نحبو نوصلو لبرشا مشتركين باش نجمو ندخلو في نظام نتاع الربح، يجب على الأقل 1000 مشترك و4000 مشاهدة في 12 شهر الأخير. خلينا نشوف اللبسة نتاعنا وين عندي هوني ولا لا. OK. شوف مش حاجة هوني. حاجة spéciale جديدة انضافت. donc ما ثم شيء مضاف. كما قلت لكم فما الحس اللي موجود مع الميكرو للأسف، تو ما لقينا له حل. طبعا نرجع نجيب الكادوات كلهم. هاكا فوق باش نوريكم كيفاش نعملو ياتيتي، نعملوه formidable. Zone برشا صغيرة. خلينا نخفاها هذيك نخفاها طبعا كيفاش نعملو. نعملو الكرة le maximum، نخليهم يكبوا le maximum. Est-ce que وصلت لل maximum ولا لا؟ نعاودو. هذيك على ال maximum، كيما تعرفوها ال maximum جات تفوت هاك توصل لوحدها. OK طب هذه كيف كيف نعملوها على ال maximum. Donc كده نستناو حتى تظهر كرة أخرى، مش مشكلة نمشيو خاطر جينا في بقعة ماسطة. حاجتنا هذوما احنا باش نعملو كادوات هذيك. مازال نخليوها هاي. شو نعملو حاجة؟ شو نعملو حاجة أخرى؟ ناخذ هما OK. كعبة كعبة كعبة. OK. عليه. هاي هكا normalement maximum. باهي ايوا هذيك باهي. نمشي نعملو ايه. إذا 10، 1 2 3 4 5 6 7 8 9. لحظة بركة، قد جينا في بقعة. صنعها 1 2 3 4 5 6 7 8 9. كما قلت لكم جاي في بقعة حريمية. ما عنديش خيار يا اخي. يلزم حتى هذه نعمل هنا حاجة هوني. هذا كله مش نجيب ETT ممتاز. اوكي به واحد اثنين هوني. ضد اللون إذا لازم يكونوا 10. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. كيف يز مانجيو هذوما الزوز. نمشيو عليهم هذوكم خاطر هذاك باش يسخن هو ممشيش بالضبط. لا عاد لا عاد لا لا اوف عملنا مجهوداتنا الكل. عملنا مجهوداتنا كلها محكاية في وانتو خاطر الضيق الضيق الضيق. راح يرجع ارجع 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 ارجع. وانتوكا هذيك هي الطريقة المثلى يعني، غير احنا جونا في الضيق هكا. نمشي لغدولف نربح شوية ورق، نربح شوية وقت. okay، وين نزيد؟ Okay. نشوف. عندهم زوج عطيتهم كادوات. شكون مازال يدور هوني؟ نفرقوا les cadeaux. هذيك هذا ما عطيتهاش. باش نشوف شيء. سكرتي روبرتا. هذيك روبرتا وهذا جيربي. اوكي. مش نلقاه الاخر. رجعوا في دارهم. مش عطيته هذا. مش هذا، مش هذا. وزعناهم على وزعناهم على الجنب الكل. Normal ال sac فارغة تويكا. Trano du jour du cadeau. Ah oui. J'ouvre ça. Papier cadeau rouge, jeu bloc de bois, boîte en carton. Ok. شنو هذا؟ باش نعمل حاجة صعبة كل شيء، نحطو كل شيء هوني صعب. باش نفرغو غرفة نفرغوها. المرحلة هذه خايبة. باش نعمل حاجة أخرى تويكا. مش هيك. نهاية مدينة. Z, A, P, C. بالعكس. هنا ناخذ الاخرى. نبدأ من أول جديد. مش مشكلة، مش مشكلة. اوكي هذا هذا زي باهي. اوكي هو يتبعنا. اوكي مش به كذا. به قبل كل شيء نمشي نبدل. كيف باهي. نسكوني النجم. لازم نعمل شيء أنا بالوحدة. كيفاش نبدل ال principal؟ Changer de... Ok. اوكي هذه نلعب عليها. C'est pour tu ne peux pas utiliser. اوكي donc مش الفايدة تويكا donc. اوكي changer. اوكي ونخرج برا. علاش هذي؟ باهي، donc فماش tabouret أخرى. باهي، باهي. هذيك نحطها برا. Papier cadeau rouge, jeu bloc de bois, boîte de carton, boîte de carton. عندنا منهم ولا؟ Cadeau rouge. Jeu bloc de bois. Donc نمشيو تنترا تنترا تنترا. Jeu bloc de bois. Okay هذاك الحبيب. باهي كان نمشيو ناخذو cadeau واحد اخر ونجيبو نحطوهم غادي. باهي نمشيو ساعة. Normalement حتى دي نحطوها الداخل. Échange de cadeaux تاع من بعد. نشوف ساعة رودولف مش يحكي. باقي ما ثماش حاجة باهية نجمو نشريوها. باهي نمشيو توا نحضرو كادواتنا. نجربو. هم ما مسيناش في البرنامج. اوكي ونجربو هذا. شوفوا نجربوا ساعة مع زينة. شنو يعطونا كي نبدل les cadeaux؟ Pour info. باهي مش خايبة. علاش هذه مغطية؟ Maison de poupée, ok. نمشي ننظم رواحنا ساعة، ننظم رواحنا. الكادوات الكل اللي خديناهم. أول حاجة نعطيهم كادوات. خلينا نمشيو نشوف. مشينا. طبعا حلو ال cadeau. روبرتو مجوال. روبرتو تحوس لفوق. رجعت ال cadeau نتاعي. كلهم متخبي ورا الجبل. ناخذ شوية كادوات. نمشي نقد cadeau أخرى. نظري كيما الكادوات اللي نلقاوهم وحدهم، أما ألوان مختلفة عن اللي عندنا احنا. كما قلت لكم يعني نشوفوا كادوات أخرى. الصفانة كبيرة ما تحصلناش عليها. علاش نفسها تتعاود؟ روبرتوي. Okay, exit duel. وين روبرت؟ Donc نعمل صورة. نعمل صورة للذكرى. نوصل لنهاية حلقتنا متاع اليوم وقم إلى اللقاء. déjà ما عملناش فيها كل شيء خاطر ما عنديش les plans متاع الحاجات الكل، اما على الاقل شفنا كيفاش نوزعو الكادوات، كيفاش نعملو الكادوات ونعملو l'échange متاع الكادوات في يوم الهدايا. نخليكم تو نقولكم اللقاء ان شاء الله، نتقابلوا في حلقة جاية على موقعنا tunisienshare.ninja. الى اللقاء.